السلام عليكم خوتي الجزائريين، خياتي الجزائريات، معكم خوكم امين مابولي، ممثل لصفحة 1 2 3 Viva l'Algérie، حتى لا اقول الصفحة الشخصية نتاعي. message صغير برك، هذاك الكلب هذاك général، parce que على بالي بلي انت déjà الناس كاع تعرفك بلي escroc. بصح الحير انا نحب نفهم هاد العباد هادو راهي تلفق في اقاويل اليهود ما يديروهمش، هما في الحقيقة هما اليهود. عقلية فرق تسد في وهران، في عنابه، في قسنطينه، في الجزائر العاصمة، في وهران، في الصحراء. واش بيكم؟ عجبت الله، كاين مشروع كبير مع مطلع 2012 ان شاء الله راح نشوف، رايحين نشوفوا حوايج كبار، وهذا وعد تشوف الحساب وتشي. ها هو numéro téléphone كاين في la page. يرحم والديكم جه ربي، الا كاين ناس راهم d'accord باش يكونوا معانا، ماشي يكون مشترك في الصفحة، ماشي لازم يكون صاحبي، d'accord بالشي اللي راه يديرو الصفحة، خويا مرحبا بك، حطوها على العين والراس. المفيد يعطيكم الصحة الناس كاع اللي راهم معانا، يعطيكم الصحة الناس اللي راهم معانا، مرحبا بكم في الصفحة تاعنا. نضرب لكم موعد قادم الأيام إن شاء الله. يا جماعة يزينا برك الشعب وفاق، يا جماعة كتر السراق والفساق، الهم باقي يزيد والناس مازالها في التسفاق. يا جماعة يزينا بركة بلا نفاق، يا جماعة يزينا برك الشعب وفاق، يا جماعة كتر السراق والفساق، الهم باقي يزيد والناس مازالها في التسفاق. يزينا بلا نفاق، بلا نفاق. ناس بزاف راهي تقول واش به هذا راهو قمة، ما نقولش نفاق، هذا راهو قمة التناقض في الفوالاج. الهضرة يا.